السلام عليكم خوتي المغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجي العقاريه. ان شاء الله اليوم جبتكم واحد المنزل تجاري، دار تجارية في الرهره، كاينه في الرهره خوتي، فيها جوج كراجات تجاريين كبارين على الطريق ديال 12 ديال الزفت، وجوج طبقات deux façades، يعني فيها جوج الواجهات مشامس، جوج كراجات تجارية على الطريق ديال 12 ديال الزفت والطريق اخرى ديال الخمسة. المهم جوج طبقات مفروقين ملبسين بالماء والضوء ديالهم، مبنية بالرخصة، الدار مبنية بالرخصة اخوتي، مفروقين ملبسين بالماء والضوء ديالهم بالكراجات ديالهم. الدار فيها جوج واجهات جات في الرهره، والثمن ديالها 125 ديال المليون مع المفاهمه. بالنسبة لل métrage 55 فيها 55 في الارض، الطبقة الاولى عاطيه 6 متر ومبنيه بالرخصة وفيها الماء والضوء، والثمن ديالها 125 مع المفاهمه. اللي بغاها 105. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامة.